السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم غادي نقدم لكم البيتزا فرديات، بيتزا صغار تيجيو زوينين وهشاش. السلام عليكم مرحبا بينا. غصار هذا نقدم البيتزا فرديات التشكيل فلوكي تيشوت حلو. بسم الله على بركه الله. غادي نقدم لكم المقادير. عندنا هنايا 500 غرام ديال الدقيق، وعندنا هنايا 2 معالق ونص ديال زيت العود، زيت بلديه، عندنا هنايا تقريبا نص كاس ديال اللبن، وعندنا هنا معلقه السكر سنيده، عندنا هنايا مليحه والزعتر، وعندنا هنايا معلقه كبيره ديال الخميره بالخبز، و2 معالق ديال الدقيق. خلطناهم مع الماء، كاس ديال الماء بحال هكا باش كتخمر وكتجي خميره غزاله بلديه. داك هاد المشاهدين الكرام دارنا غير 500 غرام وقرن الفرس، هاتي تقريبا 8 مقاد نص نورن نقرن ومليل. دارنا الزيت تا بلديت، زيت العود سنات غنجبين نص، دارنا نص الكاس وغو، دارنا طنجات نص سكر سنيده، دارنا اختي سنت ازوكني، دارنا اختي خميرت وغروم تي خميرت تي حبوبين وغروم تا غنجات، دارنا نكديس سنات غنجبين وقرن نكديس نص الكاس نوامين. غير بسم الله على بركه الله غادي نعجنوا هاد العجينه هادي. غادي راه نعجنها غير هاد العجينه، نكدي سنت الزعتر جون هكا، السكر ولا التان، غنتقى اغو كيف تمام، الزيت تا بلديت. ومشاهدينا الكرام كما شفتوا درنا اللبن، زيت العود، الزعتر والملحه، ودابا غادي نديرو الخميره البلدي. الخميره ديالنا اللي قدينا وخرجناها حتى خمرات. كنتي دايزتها التمارين تاعها راه بنيك حتى خميرت اللي نسكت تحت بني بس نسحرك نفيت كما التمارين هادي تخمر. بسم الله. غير درا نعجن العجينه مزيان نوري الدغ المقاد. عفوا ما تنساوش الماء ديال العجينه، كنديروا الماء بشويكوك الماء دافي باش كنعجنوا على حسب العجين الدقيق اللي عندنا شحال باش غادي يتجمع لينا. امان ديال البنايس السما اساس نتعجن العجينه على حسب امان المقدار اللي راه غادي يعجنها وكل اللي دارنا غير. ها نتوما حبيباتي بعد ما عجننا العجينه ديالنا كما تشوفوها دهنتها بشويه ديال الزيت العود باش ما تلصقش ليا في البانيو. داكشي علاش البانيو فاش عجناها باش ما تلصقش فيه عجناها بحال هكذا. هانتوما درنا الجناب حتى هما يدهناهم باش ما تلصقش. ودابا غادي نخليوها تخمر ونعاودو نتلاقاو باش نورقوها ونوريكم الطريقه ديال الطعمار ديالها. ها كنتي دايست ما غير اللي خصني نعجن اللي خصني نسقادا غيلا نقاسي ميكن زيت العود باش هذا تلصق البانيو تسقيم. غدا راه ستنا جات تخمر يعني ميك نوري ديالنا باش هذا ونمر الطريقه اللي تقاي غرست معمر. نتوما حبيباتي العجينه ديالنا بعد ما ورقناها، بعد ما خليناها خمرات شي شويه وورقناها بحال هكذا، عندنا غادي نجيبو القطعه نقطعو بها دواور وغادي نعاود نديروها طيب واحد شي شويه ونخرجوها باش نوريكم كيفاش ملي كطيب قبل ما نعمروها الطريقه باش كتجي زوينه وهائله. كنتي دايست ما بعد اللي تخمر العجينه لنا نسرست نورقت المدلك ندلكت مزيانه اللي خص تقرمكا اللي خص رقيق غنكا غير راه كيس نبي القطعه تدور وكنوري الدغن كتينا البنود نملاو لنا ميكس راس نعمر باش تشكي هائله. هانتوما حبيباتي بعد ما ورقنا العجينه ديالنا هانتوما عندنا قطعه بحال هكذا هي باش تنقطعوا. ها هي هذه هي القطعه تنقطعوهم بحال هكذا دايرين الحجم ديالهم صغير كيجي زوين، ما هما غلاض ما هما رقاق تيجيو مزيان متوسطين. كنتي دايست ما غلاضه غتملالينت كلا دار نغلق قطعه يد انت تسات متبي كلني يمكننا تستعمل اي قطعه لا دارون. الحاجه اللي داروني لا ماشي ضروري تكزون دغوا، الحاجه اللي داروني لا نختك منون يمكن لكم ما تستبي. نتوما حبيباتي يمكن لكم تقطعوا باي طابع عندكم في الدار تحتاجوه، ماشي ضروري تقطعوا بنفس الطابع. بعد ما غادي نكملوهم كاملين بالتقطيع غادي نديروهم يطيبوا نص طيبه هي الاولى ونعاودو نتلاقاو.
هانتوما مشاهدينا الكرام بعد ما طابو كنخرجوهم غير شويه كوب نص طيبه، ماشي حتى نص طيبه، غير شويه تصهدوا في الفران تاع الفخون. كنخرجوهم كنديروا لهم بواحد الكاس بحال هكذا. الا كنتي ديسما مكلفتي من عندك البيتزا اللي غتصهدوا في الران يميك رطيد نطي راس نسكرهم كاس الكاس رتنفخ راس نسكرهم كاس الكاس عادي الماء راس نعمر نكتين دا غداخلو. هانتوما مشاهدينا الكرام كما كتشوفوا البيتزا ديالنا هما هادو. دهنت ليهم الجناب بلا صوص طوماط، ما خليتهمش بيضين باش ما يتكلوا حتى منظر زوين. نتوما يمكن لكم ديروها. ودابا درت الفلفله ولا صوص طوماط. شي نهار ان شاء الله نقدم لكم لاصوص نوريكم كيفاش كنصايبها في الدار. كنستعملها لي ساندويش، كنستعملها مع الدجاج مع الحوت مع اي حاجه بغيتو معها لاصوص بوحدها زوينه كتجي هائله. وانتما دابا درت الطون حبيباتي نسكر غير راس البيتزات كي غاسنت لاصوص خت تسقيو باش هاداش كينتفو الكين تاع دور غامان ملولين غير دارت كارطون كي غاس لاصوص طوماط دي فلفل الطون كرنواس ان شاء الله راه داو نقدم على صوص طوماط من كاسات السكر خت كمير تفالكير تشتم الدجاج الحوت اي حاجه تريتاس ديسك الساندويشات كلشي تديس تكات غير راه كنا تجي مع المرحله اللي غادي نسنق الفرماج البيض وكنوري الدار ان شاء الله. غنخليكم احبابي مع في المره الجايه باش غادي نديرو الفرماج والبيض. نتوما يمكن لكم تذوقوا باي حاجه عندكم، ديروا البصله ديروا اي حاجه عجباتكم. هانتوما حبيباتي البيتزا ديالنا بعد ما طابو ها كيفاش كيجيو هكا كيجيو لذاذ وغزالين وزويونين. تيجيو بهاد الطريقه. انا درت لهم البيض ديال السمان تيقلاين مسكور تاع نتغيغيد الكيتشوب الفرماج الطون لاصوص دي فلفل. درت لهم الفلفله الحمراء والخضراء ودرت الزيتون ولا صوص طوماط اللي سيبت ديجا في الدار والبيض ديال السمان وشويه كوك الكيتشوب من الفوق وفرماج حمر. نتوما كما كتشوفون كيجيو بحال هكا. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم وما تنساوش ديروا لي جيم وتافيتوني. شكرا والى اللقاء في الحلقه القادمه ان شاء الله. هانتوما هذا هو البلا دابا كما تشوفوا تيجي هائل وزوين وتيشهي. كنتي دايسنات من عند البلانو هكذا دي تكا ريت تشوي فولكي ريت تشتهى حتى تزرد ريت كيسكر الشهوانيت. ونتمنى كنتي عجب البلانو كني زيان صغير يكون يعجبكم. نتوما كتزينوا بالله عجبكم. انا زينت بمطيشه كما تشوفوا. انا كنزين خص مطيشه مزيان كوني يمكن انا تزين ساينا كوني يعجبني.